ما عندناش ضوء البرا حموديه. ال survêtement فرغتوها ال balcon complet؟ Complet. Balcon complet فرغت. تربح حمودي، هذه كيما راهي تفرغ، بسم الله. حمودي، هذه اخر كميه. هذا نحي منها، نديرو فيه. هي هي كانش غير حبات، تلقى غير حبات برك لهنا، ديرهم في السلة وخليهم. شنو الجو هذا؟ حبت تريكو هذاك حمودي، هذا تريكو، ايه تريكو اللي جبناه خاطر اللي بعناه ب 40,000، هذا اللي بعناه خاطر فات ب 40. حل تشوف كي داير، حل حق ربي غير تريكو يهضر، الله يبارك. ها يغني يغني يا ليل يا ليل والليل يطاوعني. هذا التريكو هذا شوفوا كي داير، الله يبارك. La marque، الماركة الزينه. بسم الله يا ربي، بسم الله بسم الله. لا كون نفرغوا البالا complet وزيد فرغ لنا البالا الاخرى complet ومن بعد نضحكوا عليها. اوه الله يبارك، وليد الواحات. لا بيت الواحات ولا وركيت lavage. عبينا هذا. السلام عليكم. ها. الله وليد، واش عزيزي؟ مليحة. يلا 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 les commentaires خاوتنا وال partage، كثرونا ال partage، كثرونا ال partage. السلام ورحمة الله وبركاته. فرغ كلش، ها قلب قلب. واش عزيزي؟ قلب قلبي فيها salopette تاع ولادك تاع قطيفة تسخف هذيك، الله يبارك. فرغ voilà، نحي لي غير النيلوات هذو. زيدني فرغ لي تشوف، زيديني. روح نحي تشوف هذه تاع 20,000 حمودي. هذا ويجي لهنا، خليه لهنا حمودي. شوف معايا فيها السروال هذا، شوف كي داير بيه بال bretelles تاعو، هاو كي داير salopette هذا، او فيه les couleurs، فيه حتى ال marron. ها الله يبارك، شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. التريكو 50 كاين ب la quantité، التريكو كاينه la quantité منه. هذا التريكو اللي جبناه الخطرة فاتي بعناه ب 50,000 وخلص لنا. هذا حموديه فرغت صاير، زيد فرغ لي كرتونة اخرى شوفي فيها شوية حوايج تاع النساء. المهم خاوتنا كي العادة والعوايد تكثروا لي ال partage، خاطر كي مازال كاين الخير خاوتنا ومازال كاينه السلعة. باه دوك نعطيكم السومه، نعطيكم السومه والسلعه. زيد زيد هذيك salopette تاع نساء تاع بنات كبار، هذيك قطيفة. ها الله يبارك، هايلة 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 هايلة. فتح لهم حبه تشوف، فتح باطل، صدقوني خاوتنا غير باطل بلاش. salopette شوفوا كي دايرة، بسم الله ما شاء الله. السروال تاعها تحت كيف يجي، ال style عند تحطيم الاسعار. زيد ندير الموديل الاخر، هذه ما كانش منها بزاف، كان même pas 10 حبات خاوتنا. هذه ال salopette تاع قطيفة هذه شوف كيف تلبس حمودي، نفهمك برك باه يفهمونا يفهموا، مانيش على بالي كيف تلبس هذه. المهم بالسبت خاوتي، وهاي شغل مش على بالك فين دايرة، كي شغل حاجة وخلاص. المهم راهي منظمة بالجياب وكلش، هما يعرفوا كيف يلبسوها. زيد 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 دوك شوف، زيد كاينه la quantité bien sûr. زيدني تشوف فيها، تشوف السروال هذاك اللي ثم تشوف. المهم خاوتنا هذه راهي خلوطه على بعضها. قال لك بكر للامام وفرات، يا واش من للامام وفرات؟ واه 64 في live كيما هذا 64. طاقيو بعضاكم، طاقيو صحاباتكم. زيدنا السروال هذا الزين هذا خاوتي، فيها السروال هذا بسم الله ما شاء الله. شوفوا كي داير، شوفوا كي داير خاوتنا. سروال تاع تبياج تاع شتا تاع، المهم راهو فيه les tailles حتى الكبار، هاو les tailles تاعو الكبار خلاص. هذا تلبسيه مدام في زوج، تلبسيه كيما حبيتي كيما بغيتي. هذه ثاني والله ماني على بالي وشنو هي. المهم الحاجة اللي على بالي بها رايح نبيعها باطل بلاش خلاص، تاع نساء هذه خاوتنا. هذه والله ماني على بالي وشنو هي. فرخة فرخة ديرها مني خلاص حمود. هذه غطات الطرحة كل. إيه الله يبارك، هذه قدروبه تاع عرايس، ها هذه قدروبه تاع عرايس يا خويا. ما فهمنا دوخونا الشناوه هذو، ما لقيناوش نهضروا معاهم. فيها الخضراء، قال لك الخضراء تربح وانا ضربت عليا النح. شوف ترى هاو السروال الله يبارك. كثروا لنا ال partage. بعد التليفون مانيش نشوف. روح هذه خاطيه هذه، لا لا هذه ديرها نقول وينها، هذه ديرها مع الحوايج تاع 20,000، ديرها هنا مع الحوايج تاع 20. زيد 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 زيد. هذا كيما تاع الصباح اللي خلاص لنا، اللي فرغناه الصباح وخلاص. الكونغولي تاع النساء هذه تلبس طويل، هاو كيف تلبس خاوتها، هذا تاع نساء. المهم السومه خاوتي على بعضها ب 30,000، 30,000 الحاجة تاع نهار السبت. يعيشوا بربي ان شاء الله تاع نهار السبت بصحتكم اللي جايين نهار السبت هذوك. احكم علي survêtement العميله لمني دوك الخامة حمودي واروح لحقني منا نعطوا لهم ال survêtement منا صايف رينا. عاودي تشوفي صبابط نهار السبت ان شاء الله. الصباط راح نديروا 4 ب 100,000، 4 ب 100,000، 25,000 القطعة باطل بلا السومه تاعها. 8:30 نفتحوا عمي. ستير ستير بسم الله. نجيب اروح فتح لنا les tailles. واش لقيتو في الباره هذه اللي فتحتوها دوك؟ لقيتو فيها les tailles، فيها 5 XL وال 4 XL وال 2 XL وال 3 XL و XL XL وحاضره. خاوتي survêtement اللي خلاص اللي صرات عليها اليوم، الداي اللي صرات عليها الداي. افتح لهم واحده ايطك السلام ما تشوف. كاينه. كاينه من XL حتى 6 XL، هاي فيها 6 XL ثاني خاوتنا، ما فيهاش غير 7 XL. السومه تاعها خاوتنا ال survêtement تاع الرجال هذه 80 زوج ب 150 فقط، 80 زوج ب 150 الف. كمية خاوتنا، كمية محدوده، يعني الكمية الاخيره. هذه راهي 80 زوج ب 150 عمي. هاي صور لهم. هي الله يبارك، هي survêtement هذه. اسمع اسمع، صباح فرغنا زوج بالات، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. صدقني غير ساعة فريدة خلاص، ساعة واحده، ساعة فريدة خلاص. زيد اروح افتح لنا ال survêtement تاع 100,000 هذه ال ensemble، واروح دوكا نفتحوا لهم ال varié. نجيب اروح طرطق لي تشوف ال varié من تشوف، نقول لهم واش فيها. تاع اللي فتحناها قبيل راهي presque خلاص، اللي فتحناها قبيل خاوتنا راهي ما بقاتش منها طول. دوكا راح نزيدو نحل لكم زوج وحدين اخرين. بسم الله، طرطق لي تشوف الباليطه حمودي، طرطق لي تشوف الباليطه. ايه دي فيها غير اللوز ابني. ستير ستير في طاحنا تليفون يا المشكل ما عندناش الضوء حنا لهنا في الاخر. دوكا نحي لي هذه، شوف هي فيها اي خالوطه خاوتنا. دير لي الضوء تشوف، دير لي الضوء تشوف. نحي لي الخيوطه الاخرى، نحي لي الخيوطه اياد، نحي لي الخيوط الرحمة على والديك، نحي لي الخيوط، روح نحي لي الخيوط. شوف نحي، زيد طرطق لي الباله هذه. هذه الباله خاوتنا، هذه الباله ال deuxième واش فيها؟ تلقاو فيها غير السروال وتلقاو فيها الفيزو فقط. هذه تلقى فيها غير الفيزو السروال. سامحني تشوف، خلينا نشوفوا واش فيها بشوية بشوية بالهدوء. شوفوا الله يبارك. حل الباله هذه ولا هذه خاوتنا الخالوطه هذه اللي راح تلقاوها نهار الفلاني لهنا. إيه الله يبارك، ثعلوبه وحاضر ها او ثعلوبه في ستة عجين تاع بنوتات، بسم الله ما شاء الله. صدقوني خاوتنا غير تعيشوا عام السنة باذن الله تعالى، تعيشوا وتدعيوا لي دعوه الخير. شوفوا الله يبارك، هذوك ال nouveau-nés خاوتي. شوفوا الله يبارك في ستات 20,000، 20,000. شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، 20,000. هذوك ال nouveau-nés، nouveau-né، زيد nouveau-né، nouveau-né. هذه ال série رحله كل nouveau-né تلبس شهر شهرين ثلاثة خاوتي، شهر شهرين ثلاثه، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، دقيقة برك خلينا نسخفهم شوية. 20,000، خمس قطع ب 100,000، ما تراطيوش l'occasion، طاقيونا صحاباتكم خواتاتكم. انا واش خفت عليهم؟ استغفر الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. يا اياد خويا افتح لي الباره هذه ويرحم الله والديك، وروح لهي خلاص ورا خوالك، روح افتح لي الباره هذه وروح والصوبك على ايه. صبر تشوف، بسم الله خاوتي. هذه الباره واش تلقاو فيها؟ شوفوا معايا مليح، تلقاو فيها غير السروال والفيزو فقط. هذه تلقاو فيها غير السروال والفيزو، يعني راني فاريتكم. ايه الله يبارك، افتح افتح تشوفوا واش فيها، افتح، نحي نحي الخيوط، نحي نحي، جبدي les modèles، جبدي les modèles وليدي، جبدي les modèles. شوفوا الله يبارك، شوفوا الله يبارك، شوف ديروا لنا الضوء، ديروا لنا الضوء. 20,000 هذه ب 20,000، هذه ب 20,000. يا هل ترى، يا هل ترى هذه تسوى 20,000؟ هيا قول لي برك، افتح افتح les modèles كامل. 20,000 كونغولي، خلط برك خلط. كاين عشاء من هي لك، روح تعشاو. وين هنا جيراننا ما عرضوناش اخويا، جيراننا ما عرضوناش، ما عرضوناش. 20,000. سمعنا غير الزغاريت وخلاص، سمعنا غير الزغاريت. راه كيما تاع الصيف هذيك اللي فوقنا، هذوك الجيران اللي فوقنا هذوك سمعنا الزغاريت، سمعنا هنا نسمعوا في الزغاريت ومن بعد ما عرضونا ما والو. ها هي هذه طرباق هذه، شو الله يبارك، هذه ما تبيعها مول، خبيها عندي البنت اختي هذه. شو الله يبارك، شوف الله يبارك، فيستا فيستا فيستا. صدقوني خاوتي عالمية طول هذه فيستا هذه، الله يبارك. خبيها حمود، خبيها، نحي نحي نحي. اصيلة يا اصيل عنده يا راجل. كونغولي. شوف شوف شحال تقول اصيل، نديرو جوج حجرات ثلاثة هي قلشوه بني ثاني وقلشوه هي. الله يبارك، زيد افتح افتح. لا لا كنت تقلب الباله خير شيخ الشيوخ، افتح قلب الباله كيما راهي. المهم واش راح نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم اشفاو عليها برك، ما كنتش بارطاجيو لي. المهم اشفاو عليها ما كنتش بارطاجيو، وهذا واش نقدر نقول لكم، اشفاو عليها ما كنتش بارطاجيو لنا، وهذا واش نقدر نقول لكم. كيما هذا شوفوا الله يبارك كي داير السروال هذا في الخشين خلاص. المهم خمس قطع ب 100,000، خمس قطع ب 100,000. صحاب نهار السبت رايحين تعيشوا وديروا l'affaire، وديروا l'affaire. ها خمسة ب 100,000 باطل. حمودي روح نحي لي الخيوط اخويا، روح اروح اروح دوك نسكر معاه من هي. هيا خلينا نروحوا علينا الحال. انا اللي عندي راح عيطوا لي على البيض، قالوا لك البيض والله ما يسعى باه نديروا لكم العشاء، باه يديروا لنا التشكشوكه اليوم، تشكشوكه العشاء وليدي. ها يلا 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 افتح لنا الخيوطه محمد معاه، افتح الخيوطه معاه. المهم خاوتي خمسة ب 100,000 راهي فيها حوايج خاوتنا، مش normal، فهمتوا؟ فيها حوايج خاوتي ماهمش في ندامه خلاص، صدقوني خاوتي، فيها حوايج اللي يسواو 70، 80، 90 الف، 100 الف، رايحين نبيعوهم ب 20 الف، رايحين نبيعوهم ب 20 الف هكذا، 20، خمسة حوايج ب 100 الف، خمسة حوايج ب 100 الف، وصلت على النبي الحبيب ها. تكون تحطيم الاسعار اخويا، اوعى قال لك نحسبهم لنا. خمسة حوايج ب 100 الف. partagez لي ال live خاوتنا هذا. خمس سيرفيسات، والله ما تحتاج service، هي كلها محمد. إيه، فيها غير الثعالب اخويا، منين ندور نلقى ثعلب، واش ياه هذا وزين تاع ثعالب، سروال تاع جينا. جينا هذاك ولا؟ جيني. ها هذا ثاني ها. يا خويا المهم ها، المهم انا راح نوصيك، شوف دنق معايا، شفت هذه اللي تبقى منها، دنق ليا تشوف هذه اللي تبقى منها وقاية 10 ل 11، دنق ليا تشوف 10 ل 11، اقلبها 4 ب 50، اللي تبقى، اللي تفضل، راهم يبقاو حوايج، دوك يجيو السلاح في النينجا، دوك يجيو سلاح في النينجا يخيروك غير الحبات المقطوعين والحبات الملاح هكذا. يا حوسي. مادام انا رايحين نسكروا، بديروا حسابكم برك، حنا نديروا live ونطبقوا direct. والله غير رانا من 8 تاع الصباح وربي اللي يعلم، قريب تلحق 8. خاوتنا السلام عليكم، تحياتنا.